السلام عليكم وتحياتي للخوت. كما 3 ايام اللي قبل دوزت كازا، دوزت الرباط، بوزنيقه، المهم مدن كبار. جيت لواحد المدينة اللي قريبه من القنيطره، 50 كيلومتر، مدينة تيفلت، صغيرة ولكن زوينه، مدينة ما فيهاش عماله. واقسم لكم بالله ال design اللي كاين في تيفلت ما كاينش في قنيطره. واش مدينة ما فيهاش عماله وتتلقى فيها ملاعب قرب، تتلقى فيها الساحة فاش تخرج وليداتك فين الدور، فهمتيني؟ انا جيت لتيفلت واخا صغيرة عجبتني. كاين واحد الاصلاح، هما لا احتاجوا ورقة يطلعوا لها حتى الخميسات، حيت تيفلت محسوبة على خميسات. مدينة صغيرة ولكن vraiment زوينه، فهمتيني؟ ما فيها بحر، كاين ما عندهمش البحر، عندهم les piscines. المهم عندهم شي حوايج زوينين واخا مدينة صغيره، فهمتيني؟ بعيدة على قنيطره ب 50 كيلومتر. انا مدينة قنيطره ثاني مدينة اقتصاديا، وكما تنقول ثالث مدينة علميا. كاين اكثر من ستة مسؤولين شادين قنيطره، وتا واحد ما تنشوفوه حط لنا la cadence ديال الخدمه، ديال الاصلاح، ديال بزاف د الحوايج. انت نتمناو كشباب، وكما تنقول انا ما تنتمي لحزب سياسي، ما تنتمي لجمعيات، عندي غير على مدينتي ود المدينه، وتنبغي قنيطره وبزاف د الحوايج. نقدر ندير شحال من حاجة على قنيطره، حيت صعيب صعيب vraiment باش انت تصنع قهوة في هولندا وتسميها كافي قنيطره اللي مسيطره. راه صعيب، راه خصك تكون قبطان. والحمد لله حنايا كما تعرفونا الرجال، الحمد لله، ماشي غنفتخر عليكم، ما عنديش وما خصنيش، والحمد لله. à part على ال domaine ديال ال social media، راه الناس اللي تعرفوني راه عارفين اني فين خدام وعارفين ال salaire ديالي وعارفين شحال تنشد. وباش نوضح لهذوك الناس اللي ديال الكلاشات، حيت الواقع ماشي هو المواقع. يقدر بنادم يتكلم عليك في المواقع طن، ولكن ما دوز الواتساب يقول لك باغي ندبر على راسي. اللهم تنجنبوا هاد المشكل ديال الكلاشات. غنخلي بنادم اللي يهضر، اللي بغى يهضر يهضر، ولكن راه نجمع كل شيء مونينيكس واحد. اللي غنبقى نتراد مع هذا وما نتراد مع هذا، نلوح لكم partie فيها نتوما كاملين. وتحياتي للخوت. واش ولد تيفلت انت؟ لا، انا قنيطري ماشي ولد تيفلت. وتحياتي لولد تيفلت، ناس كرام و vraiment vraiment ناس العز بالرجوله. شفتي شي لا روجيك هنايا في تيفلت، ما تيفلت زوينة والله. واخا نوصف لكم لا نوصف لكم، ولكن ما كاينش ما احسن من قنيطره. مع علاش؟ حيت مدينتي اولا، وثاني حاجة تا تيفلت ولا كازا ولا الرباط ولا طنجه المدن ديالي الثانيه. كاينين اصدقاء ديالي، كاينين خوتي، كاينين بزاف د الحوايج. المهم تنتمنى المجلس البلدي لا ديال مهديه، لا ديال مقنيطره، نتمنى سمعت الرساله. واش بغيتونا حنا نوريوكم شنو ديروا؟ نتوما راه شادين هذاك المناصب باش تعرفوا شنو ديروا وتتخلصوا على هذاك الشيء. انا راه عاود الشعب تلبي لكم الرساله، وتحياتي. وما ما تنوصفكمش بانكم ما دايرينش مجهود ولا ما خدامينش، ولا تنوصف لكم بان قنيطره كبرات، ولكن نتوما وريونا شنو غديروا لنا في قنيطره، حيت قنيطره من هنا 2030 بكم ولا بلا بكم عاد زياد، بكم ولا بلا بكم عاد زيان قنيطره باش ما بغيتو. حيت ماشي عاد تنجي وتنقول انا يا قنيطره مسيطره، عاد تسيطر في الاقتصاد ديال البلاد. حيت قنيطره تولي مدينة اقتصاديا، ماشي تنقول لك في المغرب، افريقيا كامله. خويا ايوب الرجوله، zéro ثقه. خويا رضا، الله يحفظك، راك تما. يوسف خويا، مرحبا مرحبا بكاع الخوت. باش نوصل انا الرساله، حيت في هاد الظرفيه ديال من هاد الشهر ديال 7 حتى لشهر 12، ثلاثة الشركات اللي يتبناو. هاد ثلاثة الشركات حنا يدخلوا لنا واحد 3500 ديال البشر، كل وحده تدخل 3500 ديال البشر. هي تحيدات شوية البطاله، ولكن ما تكونش العبودية وما يكونش، فهمتيني، ما تكونش العبودية وتكون استمرارية ديال الناس اللي جابوا الشركه. حيت من تجي الشركة تجيبوها الناس، ها تيكونوا في الاول خدامين مواليها، تكون واحد التسيير زوين وتكون واحد ال salaire زوين. une fois تيشدوها المغاربة ديالنا تتكفس، تولي عندك salaire ماشي salaire، تيولي كل واحد تيخدم على المصلحة الشخصية ديالو. الله يحفظك خويا يوسف، تحياتي لك وتحياتي لكاع الحباب. والمهم peace and love. خويا ايوب، راني تنشوفك وكاع الرجال. المهم رسالتي راه واضحه، وديما peace and love، هي الحب والسلام. Adiós amigos.